السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ راكم ان شاء الله في احسن الاحوال. هذا الفيديو بغيت نلوحو لكم اللي كنت في العربية. صراحة اجواء زوينين، وشحال ديال الفيديوهات مشاو ليا، والله الا مشاو ليا فيديوهات بزاف. نتوما عارفين ملي تكون في البلاد هذاك فقاص اللي حسي هذا السكر تديرو الوالدة باش يبقى زوين. نتوما عارفين خاص ضروري شوية الفاكهة. هذا واخا الفطور الاول حيدنا الحريره، ما ديروش هذاك الزليف والزليفه من البلاد. مع تبارك الله الوليدات راه كاين اللي تغسل وكاين هذا اللي بقاو تبارك الله تكالت. ايوا صافي ملي حيدنا وكنا مجموعين العائلة في دارنا في العربية، ملي حيدنا الحريره عاوتاني حطينا فطور اخر بمسمان وشوية الحلوة شوية الفاكهة وداك الشيء. نتوما عارفين باش نجمعوا عليه كاس ساعاتي، الحريره تكون بوحدها بالمخامره وهذه بوحدها. والله صراحة تيدوزو اجواء زوينين في البادية، والله لا فنين. داكشي تتعيشي داكشي طلاقه صراحة زوينة. ايوا دابا من بعد هذا الفيديو ان شاء الله نشارك معكم الغدا ديالي. دابا درت المونتاج الغدا، فورات غير الوالدة ما كنتش معاهم الصورة. درت كسكسو تبارك الله زوين، جوج قصعات تبارك الله. وصافي خرجنا برا في الجرده صافي، وفرشنا غير في الارض. قالت خالاتي بغاو غير الارض نبركو فيها وناكلو كسكسو. صافي تغدينا غير برا كي قلت لكم في الجرده. شو الحريره تبارك الله تكالت، عرفتي كوكوط نيت كبيرة تبارك الله. ايوا صافي ودابا الوالدة شارك معكم الغدا تبارك الله دارتو زوين كسكسو. هنايا راه تنوريكم هنايا اختي بارك تتسخن في المسمن. صافي نسخنو ونحطو نعاودو الفطور الثاني ان شاء الله. تعرفي ملي تكون شي كان في صافي غير من الثلاجة جبدوه. تنوجد انا وياه، تتوجد شي وانا تنوجد شي. ايوا صافي دابا ندوزكم نيشان الغدا وال dessert. صايبتو غير اختي خالتي جابو دوك ال dessert. حنا كان الباكور التلاح كان عندنا غير في الدار والسويله في الدار. ايوا صافي بنادم خير في تبارك الله، خير في ديوركم تبارك الله. جات عرفتي عجبني جوج بلاطوات تبارك الله صايبتهم نيت بحال هكا مع العائلة تبارك الله مجموعة كثيرة. وكسكسو تبارك الله في جوج قصعات نيت تبارك الله بحال هكا ما نقولش ليكم. ايوا صافي ملي حيدنا الغدا ديالنا هنايا كانوا مسرحين الشريحة، شرحوا الشريحة شرحوها وانا نقول لهم، قلت لها راه واحد شوية خنوري المتابعين ديالي نوريهم الشريحة كي دايرة. صراحة جات واعرة والله. الان دابا نفعاتنا دابا تناكلو فيها والله زوينة. هذيك ديال باش كيقولوا ديال الشاويه والله ما عرفتش بعدا، ديك ديال القنب ماشي زوينة، وديك الكحله بوحدها عرفتي فنه ديال حمقاتني. نضل نقلب فيها تبارك الله راه شرحوا كمية كثيرة غير هادو اللي كرمو. قلت لها نشارك معاكم، جات صراحة زوينة ومعلكه صراحة. كلشي داكشي ديال البلاد زوين. ونتمنى الفيديو اليوم يعجبكم ديال هاد النهار، ونتمنى تتبعوه.